سبحان الله العظيم، الراجل بينشر حاجاته في الأوضة عم محسن، فتكسبوا فيه ثواب، تكسبوا فيه ثواب، وتجيبوا له غسالة، هيعملها غسالة جماعية ويغسل للجميع هنا يا عم حصري. وكمان ده عم حصري امبارح اشتكى لي اللحمة اللي جابها الأستاذ أحمد فوزي كانت هتبوظ، عاوزين تلاجة يا جماعة. كانت ده هتبوظ كانت هتبوظ، ده كانت ريحتها فجة جامدة. اللحمة. ده بس كويس، ربنا كلناها ده برضه كويس يعني. اللي احنا عايشين. كلتوها وهي ريحتها فاحت. لا برضه غسلناها بماء بملح كم مرة وكلناها والحمد لله. تكسبوا ثواب يا جماعة في الاتنين الطيبين دول مع عم حصري وعم محسن، وتجيبوا لهم غسالة وثلاجة مشتركة. هيبقى هنا وعم محسن ما شاء الله فتح اوضته عاملها لوجه الله. يعني عم حصري لو جاب له الحاجة هم حبايب مع بعضيهم. تكسبوا ثواب فيهم والله في الثلاجة والغسالة دول. انا ما اجيبش لحد، انا جبت من سيد كيشو غسالة وثلاجة، بس الحمد لله ضربت نفسي يعني 100 بلغة. ليه؟ راح باعها وراح ايه؟ الراجل ايه ما عندوش، بيجيب لي شوية مية من البستلة. بس اهم حاجة مش المية، اهم حاجة شوية الاكل عشان ما يضربوش يا عم حسن. يعني هيبقى خسارة لما يضربوا، اللحمة كانت هتضرب يا عيني. امبارح جاب 2 كيلو حتة حلوة كده اهو. اه ما انا عملناها شفناها. بماء بملح مرتين ثلاثة وغسلناها مرتين ثلاثة، وبرضه الريحة فيها. وبرضه كان فيها ريحة على خفيف كده، بس اهو ربنا سبحانه كلنا وتعالى. منا بس دي مشكلة يا عم كلنا حسن، منا 4 تنفار. مشكلة يا عم محسن، دي ممكن تعمل لكم حاجة. طب هنعمل والله ايه؟ ربك سترها بقى، اه ربك سترها علمه بالغلابة. لا معانا نجيب علاج ولا حاجة ولا اه بيسترها من تكسبوا عنده. ثواب يا جماعة، وتجيبوا غسالة وثلاجة حتى لو مستعملين. مش مشكلة. الغلابة بالذات حتى لو كانوا هيجوا سوا ما تحصلهمش حاجة. اه والله ام احمد قالت لي ده وعيالها الاتنين كانوا فرخة من الزبالة جالهم تسمم. الحمد لله ربنا سترها معانا. اه الحق القطة جاية فاكرة في اكل. اه طب احنا عاوزين نفطر. نفطر يا مش. عم حصري تعب من المشي، انت بقى تروح بقى تمشي شوية هروح عشان تخس شوية. انا عاوزك تخس زي تبقى زي عم حصري. نخلي ده يخف. لا ده عادي، ده كولون. كولون ولا لحمة كولون. ولا فراخ. لحمة. نجيب بقى فطار.